السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هاني ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نقدم لكم ان شاء الله البايله. المهم راه عندي هنايا تقدموا المقادير. عندي هنايا الحوت هبره. اللي بغى يدير الدجاج راه مزيان، حتى الدجاج الصدر ديال الدجاج يكون زوين. عندي هنا الكالامار هو هي. المهم عندي هذا ديال الفرده دي ماري، وعندي فواكه ديال البحر، وعندي هنا قمرون. عندي هنايا قمرون بوزروك. المهم عندي هذا باش نزين به، خليته هكايا، راه غسلته قطعته، حيدت ليه المصارين ديالو اللي كيكونوا فوق الدار ديالو. المهم القمر الاخر اللي غادي نديرو في التزيين، عندي فلفله حمراء وفلفله خضراء وفلفله صفراء، عندي شويه ديال الربيع قزبر ومعدنوس مخلطين. هنا عندي شويه ديال عندي العطريه، عندي شويه ديال الزعتره، عندي الحامض الطرف، وعندي الثومه. عندي الثومه هنايا واحد 4 ضروسه، جوج، المهم 3 غادي نلوحهم في البويه وهكا على حسب المرق. وعندي هنا التحميره، وعندي الكمون، وعندي شويه البزاج، شويه السكنجبير، الملحه، عندي هنايا الخرقوم، وعندي هنا شويه ديال الزعفران غبره، وعندي شويه ديال القزبر ومعدنوس، وهنا طحنت مطيشه. هنا عندي الرز على حسب الافراد، الواحد اللي يدير اللي قدو. عندي الجلبانه، وعندي البصله والزعفران شعره. غادي نهز منه شويه ان شاء الله نتوما معايا. المهم غادي نبداو ان شاء الله. راني راه درت هنا المرق، درته في داك قمر الريوس وداكشي اللي غسلت من الاول. ديروه هنا، وغادي نضيفوا عليه البصله وشي ضروسه ديال الثومه وشويه ديال اليازير وشويه ديال الملح، ونردوه باش نسقيو ان شاء الله، باش نسقيو الرز. هانتوما البنات غادي راه شعلت ليه البوطه، وغادي نلوح فيه البصله، وندير فيه الثومه هكا قطعناها على جوج بقشورها. غادي ندير شويه ديال ورقه ديال الرند جوج، وندير شويه ديال اليازير باش ينسم لينا داك الماء باش غادي نطيب الرز. ندير الملحه صافي، نخلوه دابا حتى يطبخ مزيان، عاد نطفيو عليه. هانتوما البنات دابا داك المرقه راه كتطبخ ليا. المهم غادي نضيف ليها داك الزعفران، الزعفران الحور شويه راه كاينه، هو غبره هذا اللي غادي نضيف ليه باش يكون لنا المرق شويه فيه اللون، غير شويه ونطفي ليه. هانتوما البنات دابا راه غادي نشد انا الحوت، غادي نشرملو شويه الشرموله ديال الحوت اللي ديروا ليه. نديرو شويه ديال الربيع، نديرو شويه ديال الملحه، نديرو شويه ديال الكمون، شويه ديال البزار، شويه ديال السكنجبير. هذه العطريه ديال الحوت ما قلت لكم، شويه اللي عنده، اللي ما عنده بلاش. ونديرو شويه ديال الزعتره، غير شويه، نديرو شويه ديال الخرقوم. المهم غادي نخلطو كلشي، والثومه راه المهم راه خرجتها في الصاله هي هذه، نديرو حتى هي شويه، ونعصرو عليها شويه ديال الحامض. المهم نعصرو، نديرو شويه ديال الحامض، وغادي نخلطو. كنشرموها هكايا. البنات دابا راه درت البصله مع الزيت، شحرتهم وزدت عليهم الكالامار، دابا حطيته. كما البنات دابا راه تشحر ليا الكالامار. المهم غادي نضيف الهبره دابا ديال الحوت. اللي دار الصدر ديال الدجاج يديروا معاه البصله والزيت، يتشحروا هما الاولين، عاد يضيف الحوت الاخر. المهم راه غادي نخلي شويه للتزيين من الفوق.
نحركو كلشي. نديروها عافيه مهيله شويه باش ما يطيب على خاطرو. دابا البنات غادي نضيف الفلفله الشحر حتى هي معاهم. الا كانت الفلفله هكا مخلطه كيكون زوين الكولور الصراحه، كيعطي كولور زوين. اللي بغى يقطعها طريفات صغار يقطعها ماشي مشكل، انا راه غادي نخليها على الرز. المهم راه الرز اللي عنده داك الابيض المكركب باش يجي شويه، هذاك اللي كيكون في الفيلا صغير كيوجد هذاك، ولكن انا ملي كيتعجل ليا درت هذاك الصراحه داك الصفر حتى هو راه دغيا كيطيب. هذا ما كيتعجنش يبقى واقع، يعني نبقى واقفه. المهم يتشحر لينا شويه. البنات غادي نضيف شويه ديال التحميره لهنايا باش يعطيني شويه ديال الكولور. المهم انا درت نص ديال الفلفله، النص نديرو من فوق الرز. دابا غادي ندير شويه ديال الزعفران شعره، هانتوما البنات غادي ندير مطيشه، شويه ديال المطيشه مطحونه. نتوما دابا راه ضفت مطيشه، نخليوها شويه عاد نزيدو الجبانه. ودابا البنات راه ضفت المرق شويه، راه خاصه شويه ديال الملحه نزيدها، شويه ديال البزار، شويه ديال الملحه. البنات دابا غادي ندير الجبانه انا غسلتها. دابا غادي نضيف الخمرون، دابا قربنا. المهم شحروا ليا واحد شويه ونضيف دابا المرق ونديروا الرز، عاد نضيفوا المرق. نتوما البنات دابا راه غادي نضيف الرز. انا راه درت جبانيه انا ديال الرز كما وريتكم، الواحد يدير القياس اللي بغا.
ندخلوه هكا شويه. دابا غادي نقلب باش نعاود ثاني ندير الفلفله وندير قيمرون ثاني شويه من الفوق هكا كتهضره. عاد نمرقو. ثم دابا راه غادي نبدا نحرك هكا. هذا نبدا نخلط مزيان. هذا المرق، ندير المرق باش كلشي يكون منقاد بعضيات. ثم دابا راه غادي نضيف الحوت من الفوق باش نضيفو الماء. نضيف القيمرون هذا راه خليته على حساب باش نزوق به من الفوق من الطيب. ثم غادي ندير الفلفله دابا غادي نصفي الماء باش نديرو لهنايا. هانتوما البنات دابا غادي ندير هادي البزروق هذا نزوقو به. المهم انا راه غادي ندخلها مازال الفران شويه تشد اللوين شويه. دابا ملي كتضيفوا الماء راه كتضغطوا هكا تدخلوا المغرفه شويه باش داك الرز باش تشرب لينا كامله باش ما يلصق لينا في التحت ديال المقله. صافي دابا غادي نخليها ديك 20 دقيقه هكا كتوجد ان شاء الله نتلاقاو في التقديم. ندير هذاك التيمر اللي بغيت ندير للتزيين غادي ندير ليه شويه ديال الزيت هنا درت المقله باش نشحروه شويه. ونضيف ليه شويه ديال الكمون شويه ديال الملحه ونردو هنايا في المهم درت فيه الملحه وشويه ديال الكمون شويه ديال البزار باش يتنسم لينا حتى هويا. نضيفو ليه شويه ديال الثومه اللي بقى لينا من الثومه. نضيفو ليه واحد جوج وريقات ديال الرمل ديال الوخا ديال سيدنا موسى. المهم الرز راه مازال كيطيب. البنات صافي راه شحار هانتوما غادي نطفيلو. نتوما البنات راه كنحيد عليه الورق شي باش نشوف الا كان خاصو المرقه نزيدو. دابا راه صافي هانتوما شويه اللي بقالي غادي يوجد ان شاء الله ونوريكم في الاخر كيفاش جا. المهم نتوما عاودوا طلعوا عليه الا خصكم باقي المرق عاودوا زيدوه بحال هكا من التحت باش ما يشيط ليكم. عاودوا زيدوا ليه الماء. انا دابا صافي ما غنزيد ليه والو. المهم راه زدتو ليه حتى صافي طاب بقى لي شويه دابا صافي نشوف عاد نطفيه.
صافي نخليه حتى يوجد ان شاء الله ونوريكم التقديم. نتوما البنات صافي راه طفيت ليها، هي راه وجدات نتوما كتشوفوا راه نشفات حتى تتولي صافي ناشفه. هانتوما مبقاش فيها ريحه المرقه ما شاء الله، راه طاب الرز تقدو. المهم نتوما عودوا ذوقوا، الا خاصها الملحه خاصها شي حاجه زيدوها. دابا راه غادي باش ندخلها غير على حساب التزيين شويه، باش غير تشد شويه ديال الكرو في الفران، غير شويه شعلته من الفوق. غادي نبداو دابا نزوقو، نديرو بحال هكا. التزيين يكون على كل واحد، المهم كيدير على كل واحد. انا غادي نذوقو بحال هكا. دايره البنات. دابا غادي نبدا نحضر القمرون. جايه فيها قمرون، المهم زدت هذا من الفوق باش البلاصه اللي ما فيها كتعمرها صافي. عاد ندير طونج ديال الحامض، هي الطريفات ديال الحامض هكا نديرهم من الفوق. بنات دابا راه ساليت هاد التزيين، غادي ندخلها الفران عاد نخرجها وندير لها ان شاء الله الحامض. دابا غادي ندير لها شويه ديال زيت العود من الفوق، زيت الزيتون ها شويه صافي، وندخلوها للفران. هانتوما البنات صافي راه خرجتها من الفران. المهم راه شويه شدات لينا الكولور شويه. بعد غادي ندير لها الحامض. التزيين كيبقى على كل واحد، المهم انا ندير تزيين عادي. غادي نوريكم كيفاش كيجي باش تشوفوا على حساب. هو راه كيجي ناشف وما معجنش. هذا الرز راه كيجي واعر الصراحه، كناخذوه من ليدل راه معروف صفر. نتوما كيفاش كيجي، راه كيجي واعر الصراحه. نتمنى تجربوه يعجبكم. يلا طلعوا في راسكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله. واللي بغى يدير بحال هكا رشيشات من الفوق على حساب الربيع، شويه ديال القزبور، القزبور بوحدو ديروه حتى في الطبسيل هكا التقديم اللي غادي تقدموا فيه اللي بغاه من الفوق. راه كيجي واعر الصراحه، كتجي بنينه الصراحه والله. جربوها ردوا عليا. يلا طلعوا في راسكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله. اللي ما اشترك يشترك معنا. يلا السلام عليكم.